لما انت بتخلص اكل بتقوم تغسل ايدك، ولما هي بتخلص اكل بتقوم تغسل المواعين، لما انت بتتعب من شغلك بتاخد اجازة، لما هي بتتعب من شغلها بتاخد مسكن، لما انت بتحب تخرج بتكلم اصحابك وتخرجوا، لما هي بتحب تخرج بتتحايل عليك تخرجها، لما انت بتعجبك حاجة في محل بتشتريها، لما هي بيعجبها حاجة في محل بتستأذنك، لما انت بتحط راسك على المخدة بتنام، لما هي بتحط راسها على المخدة بتفكر هتطبخ ايه بكرة، وبرغم كل ده هي بتعمله بحب ومكملة وراضية تشيل حملها، ومش مستنية منك غير تقدير وعرفان مش أكتر. زوجتك مش جاية تعيش معاك بلقمتها، زوجتك ممكن تعمل حاجات كتير عشان تبقى جنبك.